السيد الوالي قام بتدشين الكهرباء الفلاحية. هذه الكهرباء هي داخلة في برنامج السيد رئيس الجمهورية لكهرباء المحيطات الفلاحية والمستثمرات التي بدون ربط، لما لها من أهمية في الإنعاش الاقتصادي. اليوم استفاد حوالي 21 مستثمر من الربط بالكهرباء. هذا الربط إن شاء الله راح يكون زيادة وإضافة للاقتصاد المحلي والاقتصاد الوطني، خاصة فيما يخص الزراعات الاستراتيجية، زراعة القمح بأنواعه. نشكر سيد الوالي والناس اللي راها واقفة باش لحقوا لنا الكهرباء. كنا مغبونين، كنا جابدين قريب 5 كيلو، كاين اللي كان جابد قريب 15 كيلو، يعني مش سهلة، وال courant تلحقها ضعيفة وكلش. بصح نشكر السلطات ونشكر سيد الوالي والدولة وقفت معانا وصلوا لنا كهرباء. اليوم الحمد لله نجموا نخدموا مرتاحين. عطانا الوالي، عطانا الضوء، طلقوا لنا. اليوم ان شاء الله نكونوا في الفلاحة. رحنا اليوم قبل الغلة تاع الفلاحة، دايرين الزراع، دايرين القمح، دايرين الخيرات مولا القمح استخدم، الحمد لله ما خاصنا والو. كانت خاصنا قضية تاع الضوء، جا الوالي تاع بشار اللي عطانا الضوء اليوم. كنت عندنا مشكلة نتاع الكهرباء، كانت عندنا بعيدة، وكان عندنا risque كبير، نخافوا كاش ما توشيها حاجة ولا مع الكابليات محطوطين غير في الارض. والحمد لله اليوم لحقتنا الكهرباء. كان خاصنا تقوى شوية، l'énergie كانت ناقصه. دوك منين تقوى شوية عندنا les bombes كبار، كنشوفوا بعد يتمشاو ويخدموا، والحمد لله اليوم نجموا نخدموا. اليوم غير اللي ما بغاش يخدم، وكي تكون الناس متعاونة والاخر، والله ان شاء الله ما يكون غير الخير.